السلام عليكم جميعا، حياكم الله. دقيقة، حياكم الله. تختيم جديد إن شاء الله، تختيم mod Prepare to Die. طبعا mod غني عن التعريف، ما يحتاج، يعني mod ممتاز، يعني ممتاز. طبعا أكيد بتحدي، أكيد راح ألعب ال mod إن شاء الله بتحدي، يعني دام لعبت Rising Impossible بتحدي ما ألعب هذا بتحدي. والتحدي هنا إن شاء الله راح يكون بدون نبتة صفراء وبدون hand cannon، نبتة صفراء و hand cannon. Resident Evil 4. دقيقة بس، وين الليزر؟ يا عمار يا الليزر، يا عمار يا الليزر، يسعد لي اياك يا الليزر. بس يا لبيه الليزر، واصفر بعد، وسكين بعد موجودة. يا سلام، سلم لي بس. ليزر وسكين، دلع دلع، صحيح دلع. يا زين السكين بس، يا زين السكين، أيام أيام من السكين. شوف نظاراتها، صحيح انك كلب، تعال لابس لي نظاراتها، من وين لك ها؟ طبعا مع ال HD Project، مع ال HD Project. في أحد هنا؟ أشوفك ترى، أشوفك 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 يا كلب، تعال. Prepare to die mod، يعني صعب سهل، صعب سهل نوعا ما يعني. بس 25,000. طبعا على فكرة دمج الذخيرة من نفس ال mod، ما ضفت اي شيء، دمج الذخيرة من نفس ال mod، ركز معي، من نفس ال mod. يا حليلكم، معي سكين وناسة، مرة وناسة السكين. شوف صراحة مع ال HD Project شوف التفاصيل واضحة، صراحة شيء فخم. في لاج. تعال تعال، صحيح انك كلب من اول يا حيوان. في شيء هنا. هذه من هي هذه؟ هذه بيسل. ليه كذا؟ ها؟ ليه كل هذا؟ النحشة. في تيورا الحين ذكرت. مثل ما قلت الدمج من نفس المود، ما ضفت أي شيء. في أحد هنا؟ باستا أبوك. العيد. قوم بسرعة، يقوم بسرعة. النحشة. قومون بسرعة بالله، نسيتكم أنا. تعال تعال. العيد، جاب العيد. ضيع ضيع ضيع. العيد، جبنا العيد. النحشة. صحيح عندك كلب، تعال تعال. أيوة العيد. بس من أول 25,000، شيء طيب. الحين معي قنبلة. تعال كراوزر، تعال بالله كراوزر. الحين في سكين، الحين رايزنج كنت اقتلك بالماجنوم، تذكر ماجنوم 50 قوته كانت، ولا نسيت؟ الحين بالسكين الحين. تجي هنا بسرعة تاخذ ال magnum. الحين الحجر موجود ولا لا؟ الحجر موجود ولا لا؟ او دقيقة دقيقة. وين ال keyboard؟ او لا مو ال keyboard، البلية هذه. ايوه اكسوسي ممتاز. الحجر وين؟ ولا ما هو موجود؟ يا عمار السكين. العيد. بس في أحد هنا؟ العيد. صحيح انك كلب يا حيوان. كم معاي؟ معاي اي يمدي. تعال وين التاجر؟ مرة واحدة خليني اخذها. ترجع هنا تدخل مع الباب تلقى التاجر قدامك. Welcome. Got a select. What are you selling? بس. Thank you. What are you? Thank you. Come back anytime. عندك شيء هنا؟ اوه نسيتها هذه معقولة؟ في ابو مخالب هنا. ايوه على العيد. بس هناك شيء زين، وهنا في شيء ممتاز. ماجنوم. طبعا اذكر في هنا تيورا مدرع. اذكر انا ما ادري. اي هذا هو مدرع انت او لا؟ ما هو مدرع. بالله راسك عادي، صدق نسيت. يا طيب الايم. ثلاثة بس هالعيد. ماشي الايم ضايع. السكين وش رايك؟ وش رايك بالسكين؟ تعال تعال. يا كلب ورا. تركض. ولا مات الحيوان. زين معك rifle. هنا وش فيه؟ شيء طيب. يا ليل المخالب بس، يا ليل الليل. تعال تعال. عشق. باقي تيورة واحد. هنا في شيء ممتاز. هنا يا ولد. وين الكلب هذا؟ لما يجي. تعال يا حيوان. يقومون بسرعة الكلاب. يقومون بسرعة. ليه ليه ليه؟ طيب وين؟ بعيد ترى، بعيدة. شيء طيب، شيء طيب، ممتاز. rifle. ¡Un forastero! يا كلب. طبعا مثل ما تشوف الرشاش معاي مع ال stand حقه، وهنا بالشنطة ما في stand، هذه من نفس ال mod. من نفس ال mod. العيد شاطر، مش كامل عليكم يا كلاب. ال aim اليوم رايح فيها، رايح فيها ال aim. ممكن عشاني جالس ألعب وأنا سهران يعني، ممكن إني تعبان شوي أو مصدع يعني. أقول لا تسلك، ها ترى أيامك اليوم ضايع. العيد طبعا راسه مدرع الكلب هذا، خليك هنا احسن، ايش رايك؟ راسه وش مدرع؟ انت ما تجيب راسك الا الماجنوم. تعال بتاكد بس. العيد. نقص راسي. شاطر. يمدي ولا ما يمدي؟ النحشة. شوف وش معاه. معاه ال riot gun. شيء طيب. يا ليل الحين في هذا وش اسمه هذا، ولا معاي الا فلاشة وحدة. الله يعين. بقضيها سكين. تعال تعال تعال، بقضيها سكين. بس يا حيوان من أول. في شيء تحت؟ في شيء طيب. استلم واحد ثاني. بس الفلاش هذا، خلي الفلاش معاي عشان الكلب هذا. الذخيرة الطيبة هذه ممتاز. الحجر ما هو موجود بالله. ايوه وش فيها؟ ¡Detrás de ti, imbécil! اوه انت لسه هنا ما جيت يا طيب يا الحبيب الغالي. ايوه شاطر. يا ولد يا كلب تعال. بلاك انت؟ ليه ما تفهم انت؟ بس في شيء هنا لا سمح الله، يعني نفس بعض الناس على بالي. بس بدينا بالحركات اللي ما لها داعي. أنا متعب نفسي على الفاضي. بس كم واحد فيه؟ زين ماجنوم شيء طيب. في سيورة هنا. افتح الدولاب. شيء طيب. بسم الله. Ah, a little rough, don't you think? You're not like them? No. You? Okay, I have only one very important question. You got a smoke? Got gum. Perfect. The big cheese. What? Feeble humans, let us give you our power. Now! تعال تعال، شوف الله وناسة، مرة بطيء، بطيئين مرة. أنا متعود على رايزنج كانوا سريعين الكلاب. النحشة. تعال تعال. شوف الذيل، يا الله وناسة، مرة بطيء، وناسة مرة. العيد. النحشة. بس يا قوي. بس. 10، 20، 30، 40، شيء طيب. الحين تاخذ ال magnum، تعشق، تلقى بوجهك الحين ملك الجبنة شيخ مندس. طبعا سحر، شوف سحر ليوليما، ساحر ترى. لا استغفر الله، امزح. يا طيب. بس الرصاص اللي معه 10، 20، 30، شيء طيب. أوه، في شيء هنا. عندك شيء؟ أوه، TMP. Thank you. What are you selling? Come back any time. معاه ال stand او ال stick حق TMP، خلى لكمة بيه. اي هذا شكله غريب. تعال تعال، وش انت من لحية؟ تعال تعال، وش انت من لحية؟ يا طيب، بس فضيلك أنا. أبقى أحد؟ إي طبعا طبعا. بقى الشيخ، بقى من؟ بقى الشيخ، الشيخ تيورا متار. شوف راسك وين، بالسقف ولا عادي؟ كويس عادي. أهم شيء راسك اللي يروح للسقف، أهم شيء. عشق. بس في شيء هنا، شيء طيب. يا طيب، صحيح انك كلب. أبقى أحد؟ يا ليل الليل بس. أوف، فيها باستا. يرجع ورا الكلب. يرجع سيف. طيور أبوك، طيور متار. يا طيب. يا ليل الليل، هذا منين طلع هذا؟ انت من وين طلعت ها؟ انت من وين طلعت يا ساحر؟ بس بس يا كلب. في شيء هنا. يا ليل الحركات اللي ما لها داعي هذه. تعال ورا تعال. تعال. بس الشكل ماجنوم انا اذكر به ناتيورا. يا ليل. ما خلصنا حنا يا كلاب. بس اذكر في هنا تيورا مدرع طبعا، ومعاها ابو مخالب هنا، حاشرهم لك هنا. فبسم الله يعني. ¡Basta, hijo de puta! ¡Basta, hijo de puta! ¡Basta, hijo de puta! ¡Basta, hijo de puta! بس العيد. موت يا كلب موت. بس. دقيقة، وين الليزر؟ ها؟ الليزر ليش يختفي؟ ها؟ بس يا كلب انت وياه. معك جاكيت ليون؟ ها؟ من وين لك الجاكيت؟ ها؟ صحيح انك كلب. ماخذ جاكيت ليون، منين ماخذها؟ شيء طيب. هنا في أحد؟ ناسي والله. موجود الشيخ، موجود. كم قوة الشتكن؟ 5، هذا 7. تعال تعال. يقوم بسرعة أو لا؟ المناشير بس هم اللي يقومون بسرعة. المناشير، اما هذا لا. كويس، شيء طيب هذا. معك فرصة يعني. معك فرصة يعني بالشتقن. وين رحت؟ تعال هنا. ماشي، الشاتجن أثره ضعيف عليه مرة، مرة ضعيف الشاتجن. أثر الشاتجن عليه مرة ضعيف، ما يجيب راسه إلا السنايبر. نحشة. زين فلاش 3-3، شيء طيب. شيء هنا ممتاز. نهاية شابتر الحين؟ اي نهاية شابتر. الحين أذكر في تيورة إن شاء أو مدرع. في أحد هنا؟ الشيء بالماجنوم. في تيورة مدرعة الحين. يا الليل، منين طلعتي انتي؟ بس. في هنا واحد شوفك معك ديناميت، ها؟ صحيح انك كلب، تبي تقص راسي بالديناميت العيد. كلب شغل بسرعة. Basta ابوك. طبعا هذا راسه مدرع، اي مدرع. العيد خربانة خربانة هي. بس خليك هنا عند الباب. أيوة شاطر. كلب. يا لي علق عاد، علق راسه خلاص. ايوه شاطر، اقص راسي. ايوه بس. ها بتموت. شاطر. الحين عشق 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 كل شيء، عشق كل شيء معك. الحين حاط لك تيورة منشار ما يجيب راس الكلب الا الماجنوم. ادخل بالماجنوم ولا بالشتكان، وش رايك؟ وطبعا شوف اي تيورة منشار، اي تيورة منشار الخطة معه انه ما يشغل منشاره. اهم شيء لا يشغل منشاره عشان يكون معك فرصة او معك وقت يعني تعشق اسلحتك و لا ادخل بالماجنوم. شوف نفس كذا، اهم شيء لا يشغل منشاره. بس الحين عاد معاك وقت تعشق اسلحتك. شوف كذا تتصرف مع تيور المنشار. ممتاز. ¡Basta, hijo de puta! بس. ¡Basta! ¡Hijo de puta! بس. ¡Basta, hijo de puta! ¡Basta, hijo de puta! شوف، لا تمزح، لا حرام، معاه رصاص يرص من هنا. المشكلة هنا أن الرصاص ما راح يرصبن إذا قتلته بالشتكن. لا لا بعيد، معاه رصاص هنا غير الرصاص اللي هنا كان موجود. إذا قتلته بالشتكن ما يرصبن الرصاص. عاد يلا خيره ما عليه. ¡Basta, hijo de puta! أهم شيء لا تقتله بال shotgun، لا يموت بال shotgun، أهم شيء بال shotgun طيحة بس طيحة بال shotgun كذا بس، وعشق، وبعدين عضه بال magnum. ممتاز. دقيقة خلني اخذ الرصاص عشان تشوفون الرصاص اللي بيطلع منه. اخذت كل شيء، حلو حلو. شوف الرصاص اللي رسما. بس الحين في ابو مخالب بوجهك على طول. ايوه بس خليك هنا. قنديل الزمن، قنديل الزمن. بسم الله، جوالي يدق. عطى صامت، صمتته معليش. رقبة الزمن. الحين في كم كلب هنا، خلص عليهم سريع بالرايفل. وصل هذا سريع، وهذا سريع برضو. بس وين خويتها؟ خويتها هذه خلص عليها. لا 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 لا، ابى مخالب طلع اسوي checkpoint. بس تعال انت. على العيد جاء لاق أليم. بس بقي أحد؟ وينك؟ بس هنا في شيء؟ ما في صناديق هنا؟ هنا في شيء؟ ايه في magnum يا طيب. هنا طيب ممتاز، جات رشاش ممتاز. الحين دقيقة، في ابو مخالب هنا مدرع، كأني اذكر في ابو مخالب. خليني اتاكد. اي والله موجود، موجود الكلب. موجود الكلب، موجود. العيد راسك عندي يا طيب. العيد بس. بعد Rising Impossible حل السكين تحليل، بحلل ابوها هنا. تعرف شلون بحللها؟ بحلل السكين على مزاجي يا اخي، مشتاق للسكين حرفيا، مشتاق للسكين. بعد Rising Impossible هاي الذيب، عندك شيء جديد؟ ارحب مليون. الحين اتوقع بعد شوي بيجيني ال Red Nine، اتوقع بيجيني ال Red Nine. وش تعمل الحين؟ تصرف هذا. دقيقة خلني اسيف اول عشان ما اتوهق. save. اتوقع بعد شوي بيجيني ال Red Nine. ابيع ال handgun خلاص. What are you selling? Is that all? Thank you. Thank you. الحين في هنا فردوقو عند الباب، طبعا بالسكين ان شاء الله. والحين اذن، اروح اصلي وارجع. ايش رايكم؟ وين السيف؟ ايوه بس. بسم الله بسم الله. سحر سحر. هالكلب. العيد. بس. معها 30 رصاصة. برضو هنا في 10. هذه ماجنوم أو رشاش. هنا في شيء بس. بس في تيور هناك تشوفونه عند الباب فوق. في هنا ابو مخالب، خلني اخلص على ابو مخالب اول. يا ولد وين الليزر؟ ليش يختفي؟ مانيش فاهم ليش الليزر يختفي، ما ادري، يصير اسود. ليش يختفي الليزر ما ادري. ليش يختفي ما ادري. وين التاجر؟ ما هو فيه؟ صحيح انه كلب. زين، نارية شيء طيب. وهنا في شيء ممتاز. طبعا التيورة هذا احاول اخلص عليه بال shotgun، وفر ال sniper افضل لك يعني. تعال، ايوه تركضها العيد. النحشة. شاطر. ليه تقوم بسرعة انت؟ ها؟ انت ليه غير عنهم؟ النحشة. ليش تقوم بسرعة يا كلب؟ Te voy a matar أبوك. يا طيب ال aim ال aim وين راح هذا؟ النحشة. يا ادري انا بتلف بسرعة. أيوة، يمديها ولا العيد؟ العيد يلف بسرعة الكلب. شوف الحين والنحشة على طول. اي يمدي نعشق. بعطيك وحدة بعد ولا النحشة. كلب. بس ممتاز. مثل ما قلنا قد ما تقدر وفر sniper. بالنسبة لي أنا طبعا لأني بلعب بدون hand cannon، ركز معي، بدون hand cannon، ف قدام بحتاج sniper واجد، ال magnum طبعا أكيد، لكن بخلي sniper بديل لل hand cannon. نجرب نشوف، نجرب. جت ما جت العيد. الحين في عندك تيورا سريع سريع بالديناميت، بس مع لا او كراوزر مع ريد ناين. كراوزر معاه الريد ناين. بس شوف الريد ناين سلاح اسطوري صراحة، سلاح اسطوري لا تقول لي. شوف حتى شكله فخم صراحة. بس عاد الحين العيد، الحين بياخذ بك لفة طويلة عريضة، ياخذ لك لفة او بياخذك بلفة الحين يا بعد المشوار. أوه لا ريد ناين، لا ريد ناين أكيد. تعال هنا وش فيه؟ ما في العش هذا يا طيب. العيد. أبغي لكم أنا سريع سريع هذا أخلص عليهم. هنا في وحدة بعد. وينت؟ ولا ما في أحد؟ في فيديو وراء برضو بحاول أخلص عليه بال shotgun. بوفر sniper قد ما أقدر. مثل ما قلت أنا بلعب ال mode بدون ال hand cannon، فال sniper بيكون بديل ال hand cannon. القلعة فيه بلاوي زرقاء، بحاول أوفر ال sniper قد ما أقدر. قد إيش؟ قد ما أقدر. ¡Te voy a matar! ¡Basta! ¡Te voy a matar! يمديها هنا ولا ما يمديها؟ يمدي أبوها. اي عاد الخيلة بال sniper، البلاقة بال sniper. معك 10 sniper، ممتاز ممتاز جدا. دقيقة بس بتأكد من شيء هنا. أذكر قبل جبت العيد هنا. اي هنا دقيقة بس. الفلاش هنا يجي، هنا يجي، طيب هنا، طيب هنا، ولا يجي؟ صلحها كيتو، قبل كان ما يجي الفلاش هنا. بس. برضو سيف. هنا الحين بياخذك بلفة طويلة عريضة ما لها لا أول ولا ثاني. تعال تعال انت. في أحد هنا؟ إيه في الشيخ، في قنديل هنا. هنا في أحد؟ هنا في شيء؟ طيب خليني أشيك. أتوقع في ماجنوم هنا 10، ماجنوم الزمن، تعرف الزمن ولا هذا هو الماجنوم؟ شاطر. ما في سيف طبعا، إذا تبي تسيف ترجع هناك مع الباب اللي هناك تحصل السيف. الحين عشق ال shotgun او خذ sniper. انا اذكر قدامي في واحد يرمي، خلني اخلص عليه سريع. ايوه هذا. الخاوية تنتجي هذيك. ايوه اوه ال stock حق Red 9 شيء طيب. هنا ما في شيء حاليا، ترجع بعد شوية طبعا. ليو ليما هنا بياخذك بلفة شوي. استلم استلم يا الذيب ثاني مرة. أضي لكم أنا. لا قاعد. هنا في منشار. ها صحيح انك قاعد تعال تعال. ايش تعمل هنا؟ العيد منشار سريع على الكلبة. وينك انت جيت؟ اوه مطول. وين هذا نشب هناك؟ تعال فلاك علق راسك، تعال. العيد. النحشة. وال يا كلاب. النحشة. العيد. Prepare to die. Prepare to الزمن. طبعا على فكرة يا جماعة ترى ال mod نزل على نسخة Ubisoft أول شيء. ال mod أول ما نزل على Ubisoft والسنة الماضية أتوقع، إيه السنة الماضية كيتو حول على Steam. أساسا ال mod على Ubisoft، ركز معي. هنا في تيورة معاها ديناميت اتوقع. ايه ارميها يا كلب. يبي يرمي الديناميت الكلب عشان يقص راسي بيد الفاضية. العيد. يبي وش؟ يبي يرمي الديناميت علي عشان يقص راسي بيده الفاضية. صحيح انه قوي. في شيء ولا خلص نفس المكان؟ في، تعالي انت بعد، تعالي مع اخوك. وينتس؟ يا ليل شاطر. العيد. ايه باقي تيورة واحد، خلص عليه ب sniper، ماني فاضي الا بال shotgun مشوار. خلص عليه سريع بال rifle. اختار sniper ولا rifle؟ لا لا، دقيقة. semi auto rifle، خلاص sniper انساها، هذه اسمها ال rifle. تعال تعال قرب قرب. ولا مات. حتى الحين خلني استلمك بال Red 9، ايش رايك؟ نحشه العيد. ايوه شاطر. خلص يا كلب. استلم استلم يا الذيب. شوف وين بيرجعك، شوف وين بيرجعك الحين. الوليمة عاد، الوليمة هذا. استلم يا الذيب. شاطر. اسأل أبوك. وانت وش معك، sniper ولا shotgun؟ يا رب sniper. ايش معك؟ شاطر. الحين استلم ال magnum. في عندك تيورة مدرع. طبعا ما في checkpoint على فكرة، ما في checkpoint. في عندك هناك تيورة مدرع عند الباب، مدرع طبعا، خذها مني مدرع. فحاول انك ما تجيب العيد يعني. زين، ما يقوم بسرعة، أهم شيء إنه ما يقوم بسرعة، هذه النقطة من صالحك. شوف كيف من صالحك النقطة هذه، لو يقوم بسرعة العيد. ممتاز. بس مع ال scope طبعا، ذي وليما حاط لك scope الحين، تخيل معي حاط لك scope الحين، وتجي هنا فجأة كذا تجي تلقى رصاص ال magnum رصبا هنا، 30 رصاصة. الحين برجع اسيف وخلص ان شاء الله على وحش البحر او الحوت. لما تجي هنا شوف صح، رجعك، ارجع مع نفس الباب، رجع كم السيف، السيف اللي هو هذا. هذا الحين فعليا الحوت، القرش او السمكة او وحش البحر اللي هو عاد. شوف القارب رصبا فجأة، ريسبون صار القارب. شاطر، جبنا العيد من البداية. وينك؟ خلص. اطلع على العيد. صيده. على العيد. اطلع وينك؟ صيده. يا اخي الظلام الغبي هذا. تقريبا هنا، تقريبا هنا. دقيقة دقيقة، عطاها الحين. شوف كيف أخر شوي فيها عشان ما يهجم عليك. النحشة. العيد. خلص عطا. بس طبعا بس إلى هنا يا جماعة، يعطيكم العافية جميعا، شكرا لكم. بتكون حلقة مطولة شوي، تقريبا فوق الساعتين، ونكمل إن شاء الله عاد.